والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتي. درنا مشهد اليوم المقام الشهيد، درنا له غابة، درنا الغابة تاع صالومبي، على بالكم كبيرة وشابة، donc درنا له هاد المشهد كأننا رانا نشوفو فيه من الغابة، ومن هيك يبان البحر وكذا والسمش. إذا اليوم وشنو هو الموضوع تاع اليوم؟ واش راح نعلم لكم اليوم؟ اليوم راح نتعلموا كيفاش نجيبو مجسم ثلاثي الأبعاد، صممناه ولا شريناه ولا téléchargيناه ولا، المهم مجسم ثلاثي الأبعاد نجيبوه في هاد la scène تاعنا. مثلا صممنا اي شيء في Blender وحابين نجيبو من fichier واحد اخر، يعني من ملف اخر. كيفاش نجيبو من ملف الملف؟ يعني صممنا حاجة في ملف واحد آخر، نقولوا هنايا في الملف هذا صممنا منزل، وفي ملف واحد آخر صممنا، مانيش عارف أنايا، طاولة، أثاث وكذا وكذا. وكيفاش نجيبوهم من هذاك الملف تاع Blender؟ Append اللي تقولها append، هادية هنايا link ولا append، هاي ليك append هذه. كيفاش نجيبو ملف، نجيبو مجسم ثلاثي الابعاد ونحطوه في la scène تاعنا، في الملف تاعنا هذايا اللي رانا نخدمو فيه. OK، الان مليحه هاد la scène، ça va، كي الغابه هادي تاع صالومبي ونظرة هكذايا يبان bon. خدمت له شويه هذيك l'antenne والصوالح هادوك، يعني دوك نخرجوا من la scène هادية. ها واش خدمت له، ها نحن نوري لكم، ندير التلوين. ها واش خدمت له، خدمت له هادية وخدمت له l'antenne. ساهلين هادو ما يخي، قلت لكم كيفاش تصمموا هادي، وريت لكم، سهلة ما فيها حتى صعوبات. و l'antenne تانيك سهلة. L'antenne واش تستعملوا؟ استعملوا دوك نوري لكم، استعملوا wireframe، استعملوا wireframe، هذا ما كان. هاوليك هذا wireframe، هذا ما كان. ديروا مجسم هكذا وديروا له خط، ديروا plan هكذا وديروا له خطوط خطوط، ومن بعد ديروا له wireframe باش يخرجه لكم بهاد الطريقه هذه. سهل تاع les antennes، les paraboles. هنايا درنا له شويه، تحفناه شويه، درنا له شويه اشجار ونخيل، يعني باش يجي هكذا. طبعا التصميم ديالو يطلب ملايين ملايين. اذا راني في 200، كي déjà كي درت شويه الغابه هاديه راه طلع لي 300 الف. اذا مانيش حاب يبلوكي لي انايا l'ordinateur. اذا واش راح ندير؟ دوك نوري لكم التقنيه كيفاش تجيبوا مجسم. هذا راني خادمو في هذا ال fichier هذايا تاعي تاع Blender. اما اليوم راح نجيب معكم، نجيب ال moto، ال moto نجيبها نحطها هنايا، ال moto نجيبها نحطها في مقام الشهيد. OK، راح نوريكم التقنيه كيفاش تجيبوا حاجه، اي مجسم تimportيوه ولا تجيبوه من الخارج ولا من fichier واحد اخر ولا تشروه ولا téléchargيوه، ولا يعني يكون في fichier وحده وانتم راكو خادمين في ملف، راكو خادمين حاجه كما قلت لكم، مثلا راكو بانيين منزل ولا حاجه وتروحوا تجيبوا مثلا الاثاث ولا كاش حاجه من ملف واحد اخر، تستعملوا append. تستعملوا append، اول حاجه ديروها، اول حاجه ديروها، دوك نوري لكم التقنيه. وراح نجيب معكم ال moto، نجيبها لهنايا ونوري لكم كيفاش. OK، ونوري لكم كيفاش تستعملوا هذيك التقنيه. OK خاوتي، OK، شوفوا برك l'antenne ولا خرجت مليحه. شويه كيف كيف، à peu près، à peu près كيف كيف هكذاك. OK، bon، les paraboles درتهم رقاق، حبيتش نكتر بزاف من هاد الصوالح. اذا راح نوري لكم الان كيفاش. الحاجه الاولى اللي ديروها، اول حاجه اللي ديروها، راح نعطيكم مثل ونفهمكم كيفاش. نحي هذه الصوره ونولي ال outliner هنايا. Outliner، شوفوا في outliner عندي بزاف les collections. عندي les collections بزاف هنايا، les collections هادوما الاشجار، bon كاين بزاف. اذا على بالكم، اذا كيفاش رايحين ديروا collection؟ دوك نوري لكم كيفاش. اولا تروحوا للملف اللي رايحين تجيبوا الحاجه. نقولوا عندكم زوج ملفات، ملف فيه المنزل مثلا كيما انا ملف فيه مقام شهيد، وعندي ملف واحد اخر في les fichiers ديالي راني مسجل ايضا ال moto. لو نفتح الملفات هكذا، alors باش تجيبها ما تقدرش تجيبها هكذا برك، ما تجيكش غير ما كان له تروح الملف. وكيفاش تجيبوا الملف واحد اخر؟ باش تقدر تجيبها لازم ديرها في collection. هذا هو collection، يعني هكذا boîte كيما هادية، OK، تجيبها وديرها داخل boîte كيما هادية collection. نظن تعرفوا collection، واللي ما يعرفش collection راني داير دروس للمبتدئين نفهم مليح هاد les collections. اللي يحب الدروس يراسلنا، وكاين الرابط، كاين كل شيء، يعني ما كاش مشكل. OK، دوك نفهمكم بشويه بالعقل. نديرو واش نديرو؟ نديرو هذا يكتب اولا باش يكتب كل شيء هنايا. رايحين ناخدو مثل مثلا هنايا في الملف الاخر عندكم اشياء، عندكم كيما انا عندي ال moto مثلا. عندك ال moto، ناخدو كأن هذا هو المجسم، لانني لازم نخرج من هاد، مانيش حاب نخرج من هنايا ونروح ندخل في الملف تاع ال moto ويطلب لنا وقت. اذا نتوما واش ديروا؟ خرجوا من هذا الملف هدايا، روحوا للملف تاع الحاجه اللي راكو حابين تجيبوها لهنايا. نقولوا عندي مكعب حاب نجيبو لهنايا، او كيما انا ال moto ديالي متكون بزاف اشياء هكذا مثلا، بزاف اشياء هكذا. تسيليكسيونيو كامل الاشياء تاعكم هكذا، كامل المجسم تاعكم تسيليكسيونيو كل شيء الا كان مسيباري، bon، ولا كان واحد مجسم واحد سهل، ولا كان فيه بزاف اعضاء كيما انا ال moto فيها عشرات عشرات تاع الاعضاء. اذا واش ندير؟ نجمعهم كامل هكذا وبال A، ندير A، او نجمعهم كامل هكذا، نجمعهم كامل هكذا وندير نعبز على M، تبعوا مليح، M هكذا، وندير new collection. new collection نعطي لها اسم، مثلا انا moto نسميها moto، نسميها moto هكذا، OK. الان يولي عندي هنايا نسميها moto. هاد العمليه ما ديروهش هنايا، روحوا حلوا الملف تاع ال moto او الاشياء اللي راكم مصممينها وحابين تجيبوها لهنا، نتوما راكم حابين. اذا اغلقوا هذا الملف، روحوا لل moto. دوك نعاود نحل، دوك نفهمكم. دوك نروح لل moto ونوري لكم. هاي ليك hop، donc هذا نسجلو معليش. هاي ليك ال moto. الان راني بدلت ملف، الان راني في ملف واحد اخر، OK. هاي ال moto، هاي ليك ال moto هنايا. اذا هاي ليك ال moto هنايا، كما شفتوا بدلت كامل الملف وراني في ملف واحد اخر. اذا ال moto هذه واش درت لها؟ جمعتها هكذا كامل، جمعتها كامل. اذا هنايا راني دايرها باش ما نعاودهاش. وراهي ال outliner؟ راني جامعها وراني دايرها في صندوق. هاوليك كوازاكي مثلا، اني مسميه كوازاكي. هاوليك راني مسميه كوازاكي. واش درت؟ جمعتها كامل هكذا ودرت M، درت new او سميتو، bon معليش نعاود نديرها معكم، مش حاب نزيد ندير ملفات بزاف. new هكذايا ونسميه وندير OK، هذا ما كان. ونسميه، سميهم كيما حبيت باش ما نعاودش، وديروا OK. يخرج لكم boîte هكذا، راهو لداخل boîte. لو نحل boîte هادية او لداخل هنايا، OK. اذا هاوليك ال moto، هامليك الصوالح تاع ال moto كاع اللي راني خادو، كاع بياسات. اذا راهو كاع جامعهم داخل الباطا، وكي نغلقها هكذايا تولي غير باطا برك. OK، une fois درتوه في الباطا، une fois درتوه في الباطا، نعاودو نولو المقام، نعاودو نولو المقام. انا ما نسجلش لانني راني مسجلو. OK، فهمتكم كيفاش تطموهم كامل وديروا M هكذا، new collection، تسموه، سموه واش حبيتو، سموه على حساب سموه وديروا OK. هذا ما عطولو اسم، كتبوه هنايا، عطولو الاسم ما باش واش حبيتو هكذا، يعطولو اسم وديروا OK، وديروا OK، يولي عند يجيكم هنايا. الان عندنا ملف هنايا collection، بصح شفاو على الاسم، عطولو اسم اللي تشفاو عليه، ربما عندكم بزاف هنايا يتخلط لكم. هاوليك هنايا moto او هنايا، او نحكمو نجيبو، ما يخرجليش هنايا، درتو فارغ هذايا. اذا عطولو اسم وجيبوه ومن بعد واش ديروا؟ تروحوا لهنا fichier، تروحوا ل append، هادية append. شوفوا مليح، تبعوا مليح، يتحلكم الملف هكذا. OK، روحوا حوسوا على ال moto تاعكم وراكو دايرينها. اذا نشاف راني دايرها. اذا واش ديروا نتوما؟ ما تجيبوهاش لان ما تجيكمش. OK، مثلا انا حنجيب ال moto، واش ديروا؟ كليكيو عليها هكذا، كليكيو عليها، ما تعبزوش هنايا، كليكيو عليها، ينحلكم الملفات تاعها، الكاميرا، les brushes، la collection، ال curve، كاع الصوالح تاعها ينحلوا لكم. نتوما روحوا ال collection، خاطر حنا درناها في بواطه تاع collection. كليكيو على collection، كليكيو عليها هكذا، تتنحل لكم، يخرجوكم كامل les collections اللي عندكم. نتوما روحوا اللي سميتوها، عطيتو لها اسم. انا مثلا هكذا الان نعمل append، دوك تشوفوا هاي جات، الله اعلم جات، هاي لك، هاي جات. فهمتوا العفسه؟ هذه راني جايبها من ملف واحد اخر، هذه ما راهيش تاع هذا الملف تاع مقام الشهيد، هذا مشروع وحده وهذا مشروع وحده، يعني مفارقين، ولكن جبناها بهذه الطريقة هذه. تقدروا تجيبوا اي يعني مجسم تقدروا تجيبوه. الان نجيبها المقام، طبعا راهي كبيرة على الشهيد، سهل، S برك، S S يصغر، تعاود تولي صغيرة، يعني ما كاش مشكل. اذا هاي ليك ال moto، جبناها المقام الشهيد، حطوها بالعقلكم طبعا وين راكو حابين تحطوها. OK، نحطوها غير هنايا ونديرو S هكذا باش تصغار هكذا، وراهي كبيرة، ولكن المهم اننا جبناها، المهم اننا جبناها. hop، حطوها غير هنا هكذايا هكذا، هاي كبيرة على النخل، الحقيقة صغيرة، ما هكذا normalement، ما هكذا وما نعرف هكذا، من بعد ريقلوها بشوية بعقلكم. إذن هاوليك كيفاش تجيبوا ملف من ملف آخر وتستعملوا التقنية تاع append. هذه هي العفسة، نظن أن فهمتوا. هذه هي العفسة. الآن عندي ال moto ديالي في مقام الشهيد، نحب نمشيها مثلا، مازال ما درتش الحركة، الرود واقيلا يدور والله أعلم، مانيش عارف، نسيت، مانيش عارف، نستنى ندير play. الرود يدوروا، الرود درت لها الرود يدوروا، ولكن مازال. إذن هاي ليك راهي في مقام الشهيد، في مقام الشهيد. الآن نحكمها وندير بها واش نحب. الآن راني ندور في 500,000، لأن 500,000، 550,000، لأن كاين الثقل تاع ال moto، الثقل تاع مقام الشهيد وكذا. إذن normal دير بها، ديرها وين حبيت، ها؟ تحب تحطها هنايا، تحطها هنايا، تحطها وين. مليحة لو كان نحطها هنايا، مليحة لو كان نحطها هنايا. شوف هكذا. مثلا نجيبها لهنا، مثلا هكذا نجيبها لهنايا هكذا، وندورها مثلا هكذا هكذا، تعطي واحد هكذا. ربما ما راح ناخذ صورة غير ب Eevee لأنه راح يطول لي، راح يبطى Cycles. طبعا ب Eevee برك خفيفة، صورة خفيفة ب Eevee لأن Cycles راح يطول. خدينا الصورة هاي ليك، ال moto راهي في الحبطة هذيك تاع مقام الشهيد. OK، طبعا خديت صورة ب Eevee، ما خديتش صورة ب Cycles. يعني اني نقول لكم هذه مثل يعني كيفاش تقدروا تستعملوا. انا نقول لكم علاش حطيتها لهنايا، ان هذه موتوكروس تطلع partout، تطلع فوق دروج، تطلع في الجبل، تطلع كل مضرب. خممت، قعدت نخمم برك هكذايا، قلت لو كان نديرها تحبط هكذايا، تجي تحبط هكذا و تحبط هكذا وتصوتي هنايا مثلا. اذا هاي ليك ال moto تاعنا، نقدروا نديروها فوق مقام الشهيد اذا حبينا، ولا حبينا نطلعوها الفوق كاع، نطلعوها الفوق كاع. يعني تقدر دير بها واش حبيت كي تكون عندك في يدك هكذا، اي عندك، والان تقدر تتلاعب بها طبعا كيما حبيت. انا كنت حبيت نديرها منا وتجي حابطه هكذا، تجليس شغل تجي حابطه هكذا، ودير tremplin هنايا، نديرو لها شغل un cube برك، tremplin هكذايا وتصوتي شغل الانسان هكذا. فالمهم هذا تخيل ولكن ماهوش مستحيل، ولكن تقدر ديرو ب Blender بكل بساطة، تقدر ديرو. اذا ça va لاباس، يعني قدرنا نجيبو ال moto، قدرنا نجيبو ال moto وقدرنا نحطوها هنايا. ماهيش بوزيا مليح. Bon، اذا هذه هي التقنية، هذه هي التقنية كيفاش تجيبوا ال moto تاعكم او اي، تجيبوا مجسم ديالكم، تجيبوا اي مجسم وتحطوه لهنايا، في قلت لكم في برنامج واحد اخر، في تصميم واحد اخر. عندكم تصميم شفتوا كيفاش قلت لكم استعملوا bind، تجيبوا اي مجسم، جبتوه من الخارج تجيبوه لهنايا في Blender، لان لو تجيب مجسم في Blender راح يخرج لك في ملف واحد اخر، وانت نقولوا راك تخدم في ملف وراك محتاج هذاك التصميم هذاك تجيبو للملف تاعك. هذه هي التقنية اللي شفناها دركا تاع bind. وشكرا، السلام عليكم.